بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. في الدرس الماضي بل في الدرسين السابقين علمنا مادية الحضارة الغربية ودرسنا تاريخ الحضارة الأوروبية بدءا بالحضارة الإغريقية واليونانية ومرورا بالحضارة الرومية حتى ظهور الحضارة الأوروبية الحديثة في مظهر جديد وفي ثوب قشيب، لكن الخصائص مشتركة بين الحضارة اليونانية والرومية والأوروبية المعاصرة من ناحية النظريات والعقائد والأفكار الأصيلة والطبيعة والمزاج للحضارة وللنفسية الأوروبية. والآن ننتقل إلى الفصل الثاني للعصر الأوروبي، وهذا الفصل الثاني يتكلم بالتحديد عن القومية والوطنية في أوروبا. في البداية رأينا أن الحضارة الأوروبية بمناحيها المختلفة تتسم بسمة المادية، وهذه الصبغة طارئة بل متغلغلة في أحشاء الحضارة. ومن المادية الجانب القومي أو العصبية الوطنية والقومية هي من المظاهر الكبرى للحضارة الغربية، فجعل المصنف عنوانا خاصا وفصلا خاصا للقومية والوطنية في أوروبا، غير أن اسم المادية يشمل كل هذه الخصائص وكل هذه الجوانب الفكرية والوصفية. إذا كنا نتكلم عن القومية والوطنية في أوروبا فعلينا أن نمر بالتاريخ من جديد مرورا عابرا. فإن في تاريخ أوروبا التاريخ الطويل لأوروبا رأينا أن الديانة المسيحية ظهرت كدين شامل جامع للبلدان المختلفة في أوروبا، خاصة بعد تنصر الروم. جمع المسيحية كل الدول الأوروبية في دائرتها وتحت سلطانه. فالكنيسة اللاتينية أو الكنيسة الغربية المسيحية الأولى التي هي توجد الآن في فاتيكان، الكنيسة الكبرى، هذه الكنيسة التي كانت أول كنيسة وأكبر كنيسة وأهم كنيسة للديانة المسيحية، هي التي شملت كل الأقوام المختلفة والأوطان المختلفة من الغرب ومن أوروبا، وحكمت هذه الديانة على هذه الدول كلها. فاندمست القوميات والوطنيات المختلفة لأوروبا، وبقيت الديانة المسيحية هي الغالبة على هذه الدول كلها، على الرغم من علات الديانة المسيحية وضعفها وعدم تأثيرها وفقدان رسالتها الحقيقية، لكن هذه الديانة كانت متسمة بدعوة عامة متساوية مشتركة لكل البشرية. نتيجة هذه الفكرة كانت الدول الأوروبية منضمة بلواء الديانة المسيحية، لكن لما جاءت الحركة الإصلاحية بيد مارتن لوثر في عام 83 و400 وألف للميلاد،
لم تبق هذه الرابطة الجامعة لكل الأقوام الأوروبية بالديانة المسيحية أو بهذه الفكرة العامة المشتركة. فبعد ذلك، بعد أن كانت أوروبا تحت لواء وتحت راية الديانة المسيحية مجتمعة كعشيرة واحدة، أصبحت منحلة العرى، أصبحت مفقودة الجمعية العامة لكل الأقوام الأوروبية. فهذه الحركة لما قامت ضد الكنيسة اللاتينية ورأت المصلحة في إنشاء القوميات والوطنيات في القبائل المختلفة والأوطان المختلفة لأوروبا، فاضمحلت النصرانية وضعفت رسالة النصرانية، وقويت العصبية والقومية في أوروبا نتيجة هذه الحركة الإصلاحية. فكفة الدين تخف وكفة العصبية ترجح. وكما كتب لورد لوثن عن حقيقة هذه الحركة، حركة مارتن لوثر، فإنها تصدق صدقا كاملا على تصوير هذه الحقيقة. لما قضت حركة لوثر التي تدعي حركة إصلاح الدين على وحدة أوروبا الثقافية والدينية، انقسمت هذه القارة أي أوروبا في إمارات شعبية مختلفة. ظهرت فرنسا، ظهرت ألمانيا، ظهرت الدولة البيزنطينية المستقلة، وانحلت عراها أيضا في صورة انقسامها في إمارات شعبية مختلفة، وبريطانيا وروسيا والدول الأوروبية المختلفة والدول الآسيوية التي كانت ترتبط بالدولة أو الدول الأوروبية باسم الديانة المسيحية، انحلت عراها وانقسمت في إمارات مختلفة شعبية. ويكتب لورد لوثن: أصبحت منازعاتها ومنافساتها خطرا خالدا على أمن العالم. وأنتم تعلمون أن المنافسات والمناوشات والاختلافات، حتى الصراعات وحتى الحروب الدامية، وقعت بين الدول الأوروبية نتيجة هذه الفكرة القومية والعصبية والوطنية. وإذا وقع الانحلال الديني والانخفاض الخلقي ولم تبق رابطة الدين تجمع كل القوى، تجمع كل الأقوام والدول الأوروبية، ونشأت القومية الوطنية والعصبية القبلية البلدية في أوروبا، فبسبب تأثير هذه الطبيعة التي هي أصل الطبيعة الأوروبية، انقسمت الدول الأوروبية في دويلات صغيرة مختلفة متناحرة متشاجرة. وأنتم تعلمون أن طبيعة أوروبا الجغرافية والواقعية هي طبيعة انقسام، طبيعة قومية، كما قرأنا في الباب السابق. والغريب، كل الغريب، أن العداء للدين والمناواة للمسيحية والكنيسية جرت الدول الأوروبية إلى فكرة أجنبية المسيح عليه الصلاة والسلام. سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام الذي ظهر في الشرق، ظهر في فلسطين وشام، واتسعت ديانته ومسيحيته، يعني دعوته، وبلغت إلى أوروبا والدول الأوروبية الكثيرة، وتبنت أوروبا هذه الديانة وهذه الدعوة، وصارت هذه الفكرة فكرة يعني عامة وفكرة حاكمة على الدول الأوروبية. أصبحت أوروبا تتنكر هذه الديانة، أصبحت أوروبا تتنكر هذه الديانة،
حتى المسيح عليه الصلاة والسلام، فبدأوا يقولون إن عيسى كان رجلا شرقيا ورجلا طارئا، ودعوته دعوة طارئة في أوروبا، فلا بد من ردها ودحسها وإنكارها وإرجاعها إلى الشرق. نتيجة العصبية والقومية والوطنية نشأت فيهم فكرة تقسيم وتفريق الأمم بالشرقية والغربية أساسا. هذه هي الأمم الغربية. الأمم الأوروبية لها فضل، لها مجد، لها شرف، لها عظمة، لها فخر، وهذه هي الأمم الشرقية لها ضعف، لها انحطاط، لا قيمة لها في ميزان الغربية، في ميزان الدول الغربية. هي خادمة لنا. القومية في خطوتها الأولى فرقت بين الشرق والغرب، فرقت بين الشرق والغرب، فالدول الغربية صارت ضد الشرق كله. ونتيجة هذه الفكرة بدأوا يعارضون المسيح عليه الصلاة والسلام بأنه رجل طارئ داخل نازل في الدول الغربية، ليتبرؤوا من المسيح عليه الصلاة والسلام. وبعد ذلك ظهرت فيهم نزعات مختلفة. ظهرت في ألمانيا نزعة إحياء الآلهة القديمة لألمانيا، وفي فرنسا نفس النزعة تظهر للفرنسا، وهكذا الحماسات والعصبيات والنزعات القومية والوطنية تغلغلت وترسخت في الدويلات المختلفة في الغرب. لماذا؟ لردة فعل على الديانة المسيحية ولإزالة المسيح الشرقي. المسيح الشرقي الذي دخل في أوروبا بدعوته العامة أرادوا أن يعارضوا هذه الدعوة وشخصية المسيح عليه الصلاة والسلام، فأحدثوا فيما بينهم الآلهة القديمة قبل المسيح عليه الصلاة والسلام، ليجددوا ذكرى الديانات السابقة الميتة في أوروبا لرد الديانة المسيحية الشرقية. فلأجل ذلك ترى في روسيا، في ألمانيا، في فرنسا، في بريطانيا تجديد الآلهة القديمة التليدة الميتة التي لم يبق لها ذكر في أوروبا وفي هذه الدول، لكنهم أحدثوها وجددوها وأحيوها ضد الدعوة المسيحية الشرقية. والمصيبة الكبرى أن هذه القومية التي كانت قومية ووطنية غربية تعدت إلى الدول الإسلامية. دخلت هذه الفكرة وهذه العصبية والوطنية في الشرق تأثرا بالغرب، فدخلت في الترك ودخلت في الفرس حتى دخلت في العرب، فانقسمت الدول الإسلامية في إمارات وفي دويلات صغيرة. فالجريمة النكراء التي اقترفتها أوروبا بدأت الدول الشرقية الإسلامية تشرب من نفس الكأس حتى تتجرع مرارتها بانقسام دولها في إمارات مختلفة قائمة على العصبية الوطنية القومية البغيضة المعارضة لروح الإسلام. فترى في تركيا، فترى في الخلافة العثمانية، يعني عند انتهاء الخلافة العثمانية، النزعة الوطنية والقومية تنشأ بل تكبر وتفخم. وهذه النزعة التي دعت إلى إحياء القومية الطورانية، القومية القديمة لتركيا، القومية الميتة لتركيا،
بعد تبنيها الإسلام. يعني عندما جاء الإسلام للأقوام التركية وللأقوام التركية السابقة، فإنهم تركوا الفكرة الطورانية القديمة والآلهة والفلسفة الطورانية إذا كانت هي في شكل ما، فبعد قبول وتسلم الإسلام تجردوا منها. لكن بسبب إحداث الثورة القومية وبعد تأثر الدول الإسلامية الشرقية بهذه الفكرة نشأت هذه النزعات. ففي تركيا ترى نزعة إحياء الحضارة الطورانية من جديد، ومن أعلامها ومجدديها وروادها ضياء كوكب ألب كما ذكر اسمه المصنف في هذا الكتاب، فهو من كبار مؤسسي تركيا الجديدة أدبا وتهذيبا، وهذا قبل ظهور يعني مصطفى كمال. فهذه الفكرة وهذه النزعة التي تدعو إلى إحياء التراث القديم لما قبل الإسلام لهذه الدول، فترى في تركيا إحياء أو محاولات ونشاطات وحماسات لإحياء الفكرة الطورانية من جديد. فكان ضياء كوكب هذا الزعيم الأدبي يعتقد ويؤمن بأن الإسلام الذي وضعه العرب، الإسلام عربي، هذه النزعة جاءت، الإسلام الذي وضعه العرب لا يصلح لشأننا، ولا بد لنا من إصلاح ديني يوافق طبائعنا إذا لم نرجع إلى عهدنا الجاهلي، إذا لم نقبل العهد الجاهلي القديم، فلا بد من الإصلاح الديني في هذه الديانة العربية، لأن هذا الدين الذي نحن نحمله هو دين عربي، لا بد من رفض هذا الدين وإحياء الدين الجديد الذي يوافق طبيعتنا وثقافتنا وتاريخنا وتراثنا وحضارتنا الأصيلة. لذلك ترى لما ظهر مصطفى كمال الذي يدعي أنه أتاتورك يعني أبو ترك، وهو أخبث الناس في ترك، هو الذي كان يدعو إلى إحياء التراث الطوراني ليوحد صفوف تركيا كلها على مجد قومي وعلى شرف وطني، فإنه هو الذي يعني في الحقيقة أزال معالم العربية الدينية من تركيا حتى حرم الأذان في العربية. لماذا كان كل ذلك؟ بسبب هذه النزعة القومية البغيضة الشديدة ضد القومية العربية، فظنوا أن تركيا لها فخر ومجد وفضل وشرف، ولا بد من إحياء تراثها وحضارتها وثقافتها القديمة، فلا ينبغي أن نتبنى الدين العربي أو اللغة العربية ونجددها عندنا. فبدأوا يذكرون جنكيز خان، وبدأوا يذكرون ويجددون ذكريات المغول وذكريات التتار، وبدأوا ينتمون إليهم ويفتخرون بذلك. فهذا التجديد النظري ثم التجديد الثقافي العملي في تركيا أحدث فكرة معارضة لروح الإسلام. وفي فارس، في إيران، ترى النزعة الفارسية من جديد. إنهم كانوا مسلمين، غير أن بعضا بل كثيرا منهم كانوا روافض شيعة، لكنهم كانوا ينتمون إلى الإسلام وتجردوا من الديانة المجوسية السابقة للإسلام، لكنهم بدأوا يعودون إلى الديانة المجوسية، بدأوا يجددون ثقافة فارس قبل الإسلام. الثقافة التي كانت قبل الإسلام بدأوا يجددونها،
فالنار التي كانت معبودة لهم بدأوا يعودون إلى تمجيدها. وهذه الفكرة في الفرس لما تغلغلت وترسخت وقويت، فبدأوا يجددون ذكر زرادشت ويعودون إلى الديانات والأفكار السابقة كالثنوية والزردشتية والمانوية، حتى المزدكية التي كانت تدعو إلى الإلحاد والإباحية، التي ليست ديانة بل إنها كانت مجموعة الخرافات ومجموعة الإلحاد والإباحية، لكن النزعة القومية دعت إلى تبني هذه الأفكار الجاهلية وهذه الثقافة الجاهلية. ومن المؤسف جدا أن الفكرة القومية أو فكرة القومية والوطنية دخلت في العرب الذين نشأ الإسلام فيهم، والذين فهموا الإسلام من رسول الإسلام مباشرة، وكان التراث الإسلامي بلغتهم ويعني اتسمت ثقافتهم بسمة الإسلام الحقيقي، ورأوا الإسلام واقعيا معمولا حقيقة. لكن في القرن ال19 في آخر هذا القرن نشأت القومية العربية في العرب، وكانت لهذه النشأة للقومية العربية أسباب، بعضها داخلية وبعضها خارجية. إذا كنا نتكلم عن الأسباب الداخلية فمما لا شك فيه أن العصبية التركية التي واجهتها العرب في بلدان عربية هي التي كانت سببا لإحداث النزعة القومية في العرب، لأن العرب لما رأوا أن تركيا هي القوة الخارجة، القوة غير عربية، هي التي تحكم علينا، لغتها تكون لغة رسمية للدول العربية، فلماذا نحن لا نثور عليها؟ لماذا لا نرفض هذه القومية الطارئة، هذه القومية المتسلطة علينا بل هي مستعمرة؟ فهذه وجهة النظر أن الديانة أن الحكومة والخلافة العثمانية هي مستعمرة، هي ظالمة قاهرة مستبدة تحكم علينا، وبسبب لغة تركيا وثقافة تركيا وبعض مما لا شك فيه بعض النزعة القومية التركية من الحكام الترك في البلدان العربية أحدثت ضجة ضد تركيا في البلدان العربية. والعامل الثاني أو السبب الثاني لنشأ القومية العربية في العرب انتهاز دعاة الغرب هذه النفسية المعارضة لتركيا. فالدعاة من الغرب، الدعاة القوميون، رأوا أن العرب تثور ضد تركيا بسبب ضغوط لغوية وضغوط حكمية وسياسية على هذه الدول. فهؤلاء الدعاة القوميون أتوا ودعوا العرب إلى إحياء التراث القديم، إلى إحياء القوميات العربية ورفض الإمبراطورية العثمانية. فأنتم تعلمون أن الحروب نشأت والمناوشات بدأت ضد البلدان العربية والخلافة العثمانية أو الممثلون للخلافة العثمانية. فجاءت الفكرة: لماذا تكون العاصمة للخلافة الإسلامية في تركيا؟ لماذا تكون في إسطنبول وفي الآستانة؟ إن المقر الحقيقي للخلافة الإسلامية هو بلاد الحرمين، مكة والمدينة، الحجاز، هذا هو المكان الأهم للخلافة الإسلامية. فرأوا أن
تركيا والخلافة الإسلامية مقرها في تركيا معارض للعربية ومعارض للإسلام، لأن الإسلام لابد أن يكون له شوكة وغلبة سياسية مقرها في مكة والمدينة. فهؤلاء الغرب الدعاة القوميون الغرب هم الذين أحدثوا وأنشأوا هذه الفكرة في أذهان الشباب العرب، بالأدب، بالفلسفة، بالثقافة، وبكل الوسائل الممكنة. أحدثوا هذه الضجة في البلدان العربية من مصر إلى الشام، من مصر إلى الشام، إلى الحرم، إلى الحرمين، وإلى الحجاز، ثم إلى اليمن. أحدثوا هذه الفكرة، لابد أن يكون مقر الإسلام في هذه الدول. قالوا لي مصر، إن مصر أحق بالخلافة لأن لها قدم في التاريخ وثقافة عريقة، وأما بلاد الحرمين فإن مقر الإسلام الروحي الحرم المكي والمدني، فلا بد أن تكون الخلافة هنا. اليمن لها مجد وفضل وشرف، يكون الخلافة هناك. عراق وهذه الدول كلها العربية بدأت تفتخر بقوميتها وتقوم ضد الخلافة العثمانية. استغلت الدعاة الغرب هذه النفسية التي كانت ضد تركيا في هذه الدول. فلما نشبت الحرب العالمية الأولى الكبرى التي استمرت 4 سنين بدءا ب14 بعد و900 وألف للميلاد إلى 18 و900 وألف للميلاد، فهذه البلدان الشرقية العربية سنحت لها معارضة الخلافة العثمانية المسلحة، المعارضة بالقوة. ورجل داهية خبيث ماكر أوروبي، لورانس، هو الذي قام بدوره الخبيث الماكر لتقسيم الدول العربية من الخلافة العثمانية. وأحدث هذا الرجل بأدبه وفلسفته النعرات القومية والانقسامات الوطنية، واستعمل فكرته لتجميع الدول العربية ضد الخلافة العثمانية. وهذا المفهوم أو هذه الفكرة للقومية العربية هو في الحقيقة مفهوم غربي، لكن دخل هذا المفهوم في البلدان الإسلامية وبخاصة البلدان العربية بأدب الأدباء وثقافة المثقفين والطبقة العالمة الفاضلة المؤثرة في عقول الوطن، في عقول الناس في الوطن. فالعقل المدبر، العقل المثقف، صار متأثرا بالنزعة القومية وبالفكرة الوطنية القومية والعصبية الجنسية ضد تركيا، حتى نشأ في الغرب، حتى نشأ في البلدان العربية هذه الأفكار. الآن نعود إلى أوروبا. هذا الموضوع كان متدخلا في الكلام العام عن أوروبا بأن هذه المصيبة وهذه الكارثة والرزية رزيئة القومية والوطنية دخلت في البلدان الإسلامية. أصلا الكلام حول أوروبا، الدول الأوروبية. فالديانة القومية الأوروبية وأركانها، فالدول الأوروبية سواء كانت صغيرة أو كبيرة هي التي اتسمت بالقومية والوطنية وتبنت هذه الفكرة. وفي الحقيقة إذا كنا نتكلم عن هذه الفكرة القومية في أوروبا فلها جانب إيجابي وجانب سلبي. أما الجانب الإيجابي للفكرة القومية فإنها اعتقاد القوم بأفضليته، اعتقاد القوم بفضيلة وطنهم،
اعتقاد القوم وإيمان القوم بأن لهم المجد والشرف والفضل والكرامة، ولم ينشأ قوم أنجب وأذكى وأفضل وأعلى وأسمى منهم. هذا الجانب الإيجابي، يعني التفاخر والمجد والشرف القومي، الإحساس به والإيمان به والاعتقاد له، فهذا جانب إيجابي. لكن له جانب سلبي، وهو متلازم متلاصق لهذا الجانب الإيجابي، وهو الكراهية من القوم الآخر، البغض للوطن الآخر، العداء للقوم الآخر. فالذين يتبنون فكرة القومية والوطنية إنهم يحملون فكرة الكراهية والعداء والبغض للقوم الآخر وللوطن الآخر، وفي سبيل ذلك يستحلون كل الظلم والاضطهاد على القوم الآخر. لماذا؟ للبقاء على المجد القومي والوطني يجوز الظلم على القوم الآخر بكل الوسائل الممكنة، ولم يكن هناك ديانة رادعة مانعة من خوارق المروءة والأخلاق، فإذا هم أحرار. وهذه النزعة القومية والوطنية متغلغلة وجامعة على كل الجوانب للحياة الوطنية، فإن الظلم حلال على كل الأقوام، والمقت جائز من كل الأقوام، والكراهية لازمة من كل الأوطان. الفخر والمجد لنا، والرذيلة والدناءة والخساسة للأقوام الأخرى. بدون ذلك لا ينتهي الواقع، بدون ذلك لا يتم الفلسفة. فالفلسفة القومية تقوم على الجانبين، الجانب الإيجابي لقوم هذا الوطن، والجانب السلبي لأقوام الأوطان الأخرى. فهذا الجانب السلبي هو الذي أنتج حروبا ضارية ضد الأوطان الأخرى في الدول الأوروبية. لذلك يعني لما كان الأستاذ جورج يحلل نفسية أوروبية، فإنه يقول صدقا: إذا كنت تريد أن توحد شعب وطنك فعليك أن تجعل الوطن الآخر عدوا لك. فهكذا فعلت أوروبا، كل الدول لتوحيد صفوف الشعوب في هذا الوطن إنهم جعلوا الأوطان الأخرى معادية لها، عدوا لها. فيقول هذا الرجل الأستاذ جورج: إذا أنت لا تستطيع أن تحدث عدوا لك في الدنيا فعليك أن تجعل عدوك في كوكب آخر لتوحيد صفوف قومك. إذا أنت تريد أن تجمع شمل قومك وتوحد صفوف جماعتك وأمتك فعليك أن تجعل العدو الموحد المشترك للقوم كله من الآخر. إذا لم تجد من الدنيا فاجعل من الكوكب الآخر. وهذه الفكرة هي التي أنتجت الحروب على أساس القوميات في الدول الأوروبية. لكن إذا أنت تقيس هذه الفكرة بفكرة الإسلام لتجد الحل الصحيح لهذه المعضلة، معضلة الحرب والمناقشات الشعوبية، المناوشات بين الأمم المختلفة. فإن الإسلام ماذا يقول؟ يا أيها الإنسان، شرقيا كنت أو غربيا، يا أيها الإنسان، عربيا كنت أو عجميا، يا أيها الإنسان، كنت من كنت وأينما كنت وفي أي زمن كنت، لك عدو ألد واحد وهو شيطان وإبليس.
فنفسية الأستاذ جورج صحيحة، لابد أن يجعل الإنسان عدوا مشتركا لتوحيد الصفوف، فإن الله سبحانه وتعالى جعل العدو الموحد لكل الناس الشيطان وإبليس. فهذا الدين يجعل للنوع الإنساني عدوا مشتركا وهو إبليس. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. ففي نظر الإسلام الناس كانوا ما كانوا مقسمون في قسمين: قسم أولياء الله وقسم أولياء الشيطان. فالتنافس إذا كان، والتناحر أو التصارع والحرب إذا وقعت، فتكون على أساس أولياء الله وأولياء الشيطان فقط. ليست هناك أمجاد قومية ووطنية، هناك عدو واحد وهو إبليس، ومن يكون من حزبه فهو عدو للناس. هذا هو الإسلام الذي دعا إلى هذه الفكرة. لأجل ذلك أنت ترى أن الحروب التي وقعت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فلم تكن هي حروب دموية ضارية كما تراها في عصرك المعاصر. في ذلك الزمن كل الحروب التي وقعت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، الغزوات والسرايا، فلم تذهب في هذه الغزوات والسرايا ضحية هذه المعارك والحروب إلا 1018 نفسا فقط. ذهبت ضحيتها 1018 نفسا فقط في كل الحروب، من المسلمين ومن غير المسلمين. تخيل 1000 شخص فقط، أو 2000 إذا زدت، 2000 نسمة تذهب ضحية الثورة الإسلامية في العرب. ما هي النتيجة التي حصلت لهذه الثورة الصغيرة، لهذه الضحية الصغيرة أمام هذه الفائدة العظيمة؟ المسلمون كانوا من المقتولين في هذه الحروب كلها 59 و200، والكفار كانوا 59 و700. أما فقس هذا مع الحرب العالمية. الحرب العالمية أو الحرب الكونية الأولى، كم كان المصاب من الناس في هذه الحرب؟ هل تعرفون؟ كان المصابون 21 مليون نسمة. 21 مليون نسمة مصاب بالحرب العالمية، والمقتولون في هذه الحرب 7 ملايين نسمة. تخيل 2000 شخص في كل الحروب في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. والنتيجة التي حصلت بعدها من الأمن والهدوء والسلام والدعوة العامة المتساوية لكل الناس بفضل الإسلام. قس هذا مع الأثر الذي أو مع الضحية الحاصلة بسبب بسبب الحرب الكونية العالمية الأولى. 7 ملايين نسمة. وفي الحرب العالمية أو الكونية الثانية أيضا العدد فوق التصور. فالحروب الإسلامية كانت لحقن دماء الناس، والحروب الأوروبية المعاصرة نتيجة القوميات والوطنيات. لماذا وقعت الحرب العالمية الأولى والثانية؟ نتيجة القوميات، نتيجة العصبيات، نتيجة الوطنيات. فهذه الفكرة أنتجت هذه النتيجة. فالحروب التي وقعت في أوروبا المتسلسلة قد ذهب ضحيتها عدد فوق العد والحصر. فهذه القومية والوطنية في أوروبا ليست إلا لانصراف هذه الشعوب عن عداوة عدوها الحقيقي ونسيانها له. فالنار تأكل نفسها إن لم تجد ما تأكل. هذا مثل صحيح. إن لم تجد النار ما تأكله فبدأت تأكل نفسها. كذلك هذه الدول الأوروبية إنها جعلت الشرق ضد الغرب، لكن إذا لم تجد
الشرق للأكل فبدأت تأكل بينها، تأكل نفسها، تأكل دولة أخرى غربية، وأحيانا على بكر أخينا إذا ما لم نجد إلا أخانا. لكن محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي جمع شمل الأقوام، شمل القبائل المختلفة في العرب المتعادية المتحاربة في قريش. كم كانت الحروب بينها في العرب، ثم في المدينة المنورة مع القبائل الداخلة في المدينة، ومع القبائل القرشية المكية. كم كان التناحر، كم كان التشاجر، كم كان الاختلاف والعداء بين هذه القبائل، لكن النبي صلى الله عليه وسلم وحد كل الشعوب وكل الصفوف لهذه القبائل على أساس عداء للعدو الحقيقي الشيطان. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ومن المصائب التي ظهرت بسبب القومية الوطنية في أوروبا أن هؤلاء الدعاة القوميون قد أضروا بالشعوب الصغيرة، الشعوب الصغيرة التي كانت تتمتع بأدبها وثقافتها ولسانها. فهؤلاء القوميون الكبار دعوا هذه الأوطان الصغيرة إلى تجديد تاريخها وإلى إحياء تراثها السابق. يعني الدويلات الصغيرة التي ليس لها ذكر كبير، بلجيكيا، هولندا، الدول الصغيرة في أوروبا وفي إفريقيا، فإنهم أنشأوا فيها النزعة الوطنية والفكرة القومية لكي ينشأوا في هذه النشوة التي هي سكر، لكي ينشأوا في هذه النشوة ويعيشوا فيها حتى تتصارعوا مع الدول الكبرى وتخالف الدول الكبرى بسبب نزعتها القومية والمجد القومي. وبعد ذلك ماذا يحدث؟ الدول الكبرى ترى أن هذه الدول الصغيرة تحرضها ضد الدول الكبرى، ثم تحاربها وتغلب عليها وتسيطر عليها. فمطامح الدول الكبيرة كبيرة وواضحة. كل الدول الكبرى كانت تريد أن تحكم على أكبر رقعة في الدول العالم، في الدول كلها وفي رقعة الأرض كلها. هذه بريطانيا، هذه فرنسا، هذه ألمانيا، هذه إيطاليا، كلها كانت تريد أن تحكم على أكبر رقعة الأرض، وكانت تريد السيطرة السياسية على الدول الشرقية كما كانت تريد على الدول الغربية، وهذه هي الدول الكبرى. فلذلك قسموا الدول الشرقية في مستعمرات مختلفة. هذا مستعمر بريطاني، هذا مستعمر فرنسي، هذا مستعمر ألماني، هذا مستعمر برتغالي، هذا مستعمر إيطالي. وكان من أكبر هؤلاء المستعمرين بريطانيا وفرنسا. لكن إذا لم يكن الدين، فهذه الدول الكبرى يعني تستحل كل الوسائل لبسط السيطرة على أكبر رقعة في الأرض، من الظلم والاضطهاد والنهب والسلب والقتل وسفك الدماء. وكانوا يفعلون كل ذلك لأجل المجد القومي، وهذا المجد القومي في الحقيقة يناقض الصفات الخلقية والفضيلة الإنسانية التي دعتها الديانة. فالشرف الديني هو أكبر شرف، لكن نسوا هذا الشرف أو تناسوا هذا الشرف وأحدثوا الشرف القومي والمجد القومي. فإنهم يمدحون الشعب والقوم والوطن بهذا الشرف،
وبهذا المجد القومي، لكن السبيل إلى هذا المجد القومي لا يمدح به فرد من الأفراد، لأن الأفراد على أساس الأخلاق والفضائل لا يمدحون على الظلم البشع والرذالة والبشاعة والاضطهاد الشديد على الأقوام الأخرى، لكن الشعوب كانت تمدح على هذا المجد القومي. ووقعت منافسات وصراعات بين الدول الكبرى على أساس المجد القومي. الدول الكبرى، الدول العالمية، بريطانيا، ألمانيا، فرنسا، إيطاليا، الدول الكبرى المستعمرة هي التي تنافست فيما بينها للأسواق، هي التي تنافست للمستعمرات كما أنا ذكرت قريبا. هذه الدول الشرقية تحت استعمار بريطانيا، هذه الدول تحت استعمار فرنسا، بلاد الحرمين تحت بريطانيا، الشام تحت فرنسا، هذه الدول تحت كذا وكذا وكذا. قسموا الدويلات الشرقية تحت استعمار هذه الدول الكبرى، لكن لهذه الدول الكبرى لما وقع الاستعمار على الشرق وقع التنافس بين هذه الدول الكبرى، وكل الناس يعلمون أن بسط السيطرة على الدول الأخرى لم يكن لبسط الأمن في هذه الدول. ما جاءت بريطانيا لحظة واحدة إلى البلاد الحرمين لأجل بسط الأمن في هذه الدولة، كما نحن نعلم أن بريطانيا ما جاءت إلى الهند لبسط الأمن في هذه الدولة، بل جاءت لتسلم القيادة والنهب والسلب وأخذ كل الغالي والنفيس في هذه الدولة. كل الناس يشكون في إخلاص هذه الأمم، حتى أصحاب هذه الدول أيضا يشكون في إخلاص هذه الدول لبسط السيطرة على الدول الأخرى. وهذه الحرب التي كانت حربا للاستعمار كانت حرب شح ومنافسة وغيرة وحسد. والحرب التي كانت بين الدول الأوروبية للاستعمار أو لبسط السيطرة على الدول الأخرى إنها كانت حرب نخوة وطنية وحرب غيرة وحسد على الوطنية الأخرى. فلأجل حل هذه المشكلة بين الدول الأوروبية الكبرى أنشأوا الجمعية، جمعية الأمم التي فقدت، ثم نشأت خليفتها الأمم المتحدة UNESCO. فالأمم المتحدة إنها أنشئت لحل قضايا الدول الكبرى، الدول الأوروبية الكبرى، فالمنافسات تقع بينها، ولأجل المنافسات يمكن الخطر الكبير على يعني للحرب الكبرى بين الدول. فلأجل ذلك لحل هذه المشكلة أنشأوا الأمم المتحدة. فإن الأمم المتحدة جمعية الأمم المتحدة لم تكن في يوم واحد لمساندة ومساعدة ومناصرة الدول الضعيفة، الدول المنكوبة المتخلفة، بل إنها كانت ولا تزال اليوم للحفاظ على سيطرة القوات الكبرى وحل الأزمات والمنافسات بين الدول العظمى. إذا وقعت مناوشات ومنافسات أو صراعات بين الصين وأمريكا فلا بد أن تعمل الأمم المتحدة لحل القضية إذا استطاعت. إذا وقعت بعض الاختلافات بين بريطانيا وألمانيا فلا بد أن تأتي جمعية الأمم المتحدة لحل القضايا. لكن إذا كان الاضطهاد المستمر، إذا كان الظلم البشع المستمر المتواصل على فلسطين، على الأمة المضطهدة المنكوبة المشردة في فلسطين، فأين الأمم المتحدة؟ ماذا تفعل الأمم المتحدة؟ ما دور الأمم المتحدة؟
ماذا فعلت إلا كتابة على الملفات الميتة، الملفات المدفونة في الطابلات وفي الرفوف؟ ماذا فعلت هذه الملفات؟ هل منعت إسرائيل يوما واحدا من أي إنجاز تريده إسرائيل؟ هل منعت من أي إقدام تفعله إسرائيل؟ لم تفعل شيئا ما. ففي الحقيقة تعبير العلامة محمد إقبال تعبير صادق وفي بالواقع وبالحقيقة لوصف الأمم المتحدة. فإنه يقول عن الأمم المتحدة إنها جمعية لصوص ونباشين. نباشون الذين يحفرون القبور ويسرقون أكفان الأموات. فجمعية الأمم المتحدة جمعية لصوص ونباشين تألفت لتقسيم الأكفان. هذه الجمعية تريد أن تقسم الكفن بين الدولة والدولة الكبرى العالمية، الدول العظمى، الدول الأوروبية، فإنها لا تعمل لنصرة المظلوم والمضطهد من الدول الصغيرة والدول الضعيفة. فأنت ترى الآن الفرق الواضح والفصل التام بين فكر الإسلام السياسي والحكومي وبين فكر أوروبا القومي والوطني. إن فكر الإسلام مبني على هذه الضابطة بأن هناك حكم الهداية لا حكم الجباية. ففي أوروبا حكم الجباية، وفي الإسلام حكم الهداية، كما عبر عن هذه الفكرة سيدنا عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه لما قال: ويحك إن محمدا صلى الله عليه وسلم بعث هاديا ولم يبعث جابيا. ففكر الإسلام للحكومة والسيطرة والاستعمار، إذا كان هذا التعبير لازما، فهو قائم على أساس الهداية، على أساس دعوة الإسلام، على أساس دعوة الأقوام إلى الإسلام. أما فكرة القومية والوطنية في أوروبا فإنها قائمة على أساس الجباية، على أساس الضرائب والمكوس والإتاوات المستجلبة المستوردة من هذه الدول المستعمرة. أنتم تعلمون ماذا أخذت أوروبا، الدول الأوروبية المختلفة من الشرق؟ إن الهند، خذ مثالا للهند، إن الهند التي كانت تسمى عصفور الذهب، الهند عصفور الذهب، بقيت بعد ذهاب بريطانيا بالاستعمار البريطاني من الهند فقيرة. لم تبقى في الهند الأموال الكثيرة والذهب الغالي الكثير الذي كان في الهند، فإن بريطانيا سرقت كل هذه الأموال والذهب والغلاء للهند. هكذا فعلت في كل الشرق. فهذا هو الفرق الأساسي بين نظر الإسلام إلى السياسة والحكومة وبين نظر أوروبا إلى الاستعمار وإلى السياسة والحكومة. ونتيجة لهذه الفكرة أنت ترى أن أوروبا أو الدول الأوروبية اليوم هل هي تمنع التجارة للأشياء التي تفسد الإنسان، تفسد المجتمعات، تفسد جسم الإنسان، روح الإنسان، روح المجتمع، من الخمر والمخدرات؟ هل الدول الأوروبية تمنع من ذلك وتحظر عليها؟ لا تفعل قطعا. لماذا؟ لأن فيها منفعة ومصلحة اقتصادية كبيرة، مصلحة اقتصادية كبيرة.
فكل الفساد حلال لأجل المال. أنا أستعمل هذا التعبير، كل الفساد حلال لأجل المال، لأجل الاقتصاد. إذا كان الاقتصاد يرتقي فلا بأس به، ولو كان على حساب الأخلاق والفضائل ومكارم الأخلاق لا بأس بذهابها، لا بأس بانهيار صرح ودعامة القوة الاجتماعية الفاضلة، لا بأس بالضعف الخلقي والانحلال الديني والضعف القومي، عفوا الضعف الخلقي لا بأس بضياعه إذا كان الاقتصاد قويا والمال حاصلا. أما الإسلام فإنه يحظر على الربا، ولو كان الربا ينفع الدولة نفعا كثيرا. يمنع الإسلام القمار، فلا يجوز للدولة الإسلامية أن تنشئ القمار أو تنظم الأعمال للقمار في الدولة، ولو كان ذلك على حساب الأموال الكثيرة والمنافع والمصالح الباهظة، لا بأس بضياعها، لأن الفضائل فضائل كرامة الإنسان، وإذا لم تبقى كرامة الإنسان فلا فائدة في الاقتصاد والمصلحة المالية. أما أوروبا فإنها تدعو إلى الإلحاد، إلى الإباحية، هذا يتعلق بالأخلاق، هذا يتعلق بالديانة وبالأخلاق والاجتماع، وتدعو إلى الربا والقمار والزنا والخمر والمخدرات، حتى البغاء، الزنا يكون رسميا عملا وتجارة مألوفة معهودة معلومة. أين الأخلاق؟ أين الفضيلة؟ أين الكرامة؟ أين الشرف للإنسان؟ الشرف القومي يبقى، وشرف الإنسان ينهار، وشرف المرء يندثر ولا يبقى، لكن الشرف القومي والمنفعة المالية القومية تبقى. أما الإسلام فإنه يحظر على كل خوارم المروءة وعلى كل ما يفسد الأخلاق وكل ما يفسد النظام العائلي والنظام الاجتماعي. ففي أوروبا هذه القومية وهذه الوطنية إذا نشأت وتغلغلت وقامت الحكومات الأوروبية على هذا الأساس المنهار، فإن الفكرة نشأت لخوارم الفضيلة وللمفاسد الشديدة في كل الدولة، من الاجتماع إلى السياسة، من الأخلاق إلى الإمارة، وكل إناء ينضح بما فيه. فأوروبا تظهر للعالم الإنساني بمستعمراتها، بأسواقها، بتجاراتها، بسياستها، بنظمها وفلسفتها وحضارتها وما فيها، روحها الأصيل، روح المادية وروح أخذ المال للقوم وتمجيد القوم على حساب ظلم الأقوام كلها وعلى إهانة كرامة البشرية كلها. إن الملوك إذا دخلوا قرية نفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. هذه هي فلسفة الإمارة والسياسة والحكومة والحروب والاستعمار، فكذلك تفعل أوروبا، لكننا وجدنا الإسلام مختلفا عن هذا التيار الفكري بفكرة حكم الهداية لا حكم الجباية. الحمد لله، ختمنا الفصل الثاني لهذا الباب عن القومية والوطنية في أوروبا.